التواضع في لغة العرب والأمثال والأشعار والحكم. يقول الله تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين. ويقول جل وعلا: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. ملء السنابل تنحني بتواضع، والفارغات رؤوسهن شوامخ. من يتواضع يعلو بين الناس، ما في اتضاع سيد من باس. ويقول بعضهم: تواضع تكن كالبدر لاح لناظر على صفحات الماء وهو رفيع، ولا تك كالدخان يعلو تجبرا على طبقات الجو وهو وضيع. ويقول: تواضع إذا ما نلت في الناس رفعة، فإن رفيع القوم من يتواضع. ويقول جعفر الصادق: أحب الخلق إلى الله المتواضعون. ويقول طاغور: ندنو من العظمة بقدر ما ندنو من التواضع. وفي الأقوال العربية يقولون: لا يتكبر إلا كل وضيع، ولا يتواضع إلا كل رفيع. ويقولون: المتواضع إن أعطي شكر، وإن منع صبر. وفي الأقوال العربية يقولون: كلما ارتفع الشريف تواضع، وكلما ارتفع الوضيع تكبر. وفي الأقوال العربية أيضا يقولون: لا حسبك التواضع، ولا شرفك العلم. ويقولون في الأقوال الفلبينية: من لم يتضع عند نفسه لم يرتفع عند غيره. ويقول العماد الأصبهاني: أنل جانبك لقومك يحبوك، وتواضع لهم يرفعوك، وابسط لهم يدك يطيعوك. ويقول ابن المعتز رحمه الله: أشد العلماء تواضعا أكثرهم علما، كما أن المكان المنخفض أكثر البقاع ماء. ويقولون ختاما: الإنسان الحقيقي هو الذي لا يتباهى بشيء.